أعزائي المتابعين، نهاركم طيب، نهاركم زين، واش حوالكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بوصفة اللي هي المعدنوسية ولا طاجين المعدنوسية، لأنه بكري الحوايج هادو كانوا بكل يديروهم في الطاجين تاع النحاس، على هادي يسميهم طاجين. المعدنوسية كاينين زوج، كاينة اللي تجيب اللحم هاي في النص، وكاينة اللي تجيب البطاطا، وكل قدير وقدرو، كاين اللي يحبها بالبطاطا وكاين اللي يحبها بال viande hachée. هكا الناس تختلف. تبعوا معايا الوصفة وراهي بنا لا تقاوم. اول حاجة هي اللي نبداو بها، نبداو نقليو البرمة تاعنا. انا حطيت زوج فخاد، حطيت شوية بصل، قصيتها صغيرة، كي تقصوها صغيرة تجي تاني بنينه على كيف تتقلى مليح. حطوا شوية ملح، حطوا شوية فلفل الابيض، ما نحطوش الفلفل الكحل، ونحطوا مغرفه تاع زبدة، هاي زبدة ولا سمن، هادو باينين، مغرفه زيت. ها شوفوا لهنا شوية برك، هايوا خلاص شفتوا قطرة زيت. هذا ما كان واضحة ساهله. شوفوا قليو مليح، قليو مليح، قليو مليح، هني عاودتها 3 مرات، معناتها على قد ما تقليو على نار هادية على قد ما تجي الماكلة بنينه وما تمرقوش بزاف. انا هنا بعد ما قلات، اول حاجة اللي درتها هي مرقت. شوفوا كي مرقت لهنا زيمه حتى نتغطى الدجاج. كي تغطى الدجاج هنا اسمها la sauce، ما عندي ما حندير بها، مش منحتاج منها بزاف. تغطى الدجاج كيما نقول حنا، ونزيدو النص برك، هذاك هو مع يطيب الدجاج، زيد تنشف شوية تجي على الكيف. نبداو بالحاجة الاولى هي البطاطا ولا المعدنوسيه تاع البطاطا. كانوا تاني بكري يديروها، يشرشموا البطاطا، يرحيوهم شوية معدنوس، شوية ملح، شوية فلفل كحل وعظمه، ودوك نزيدو العظمة الثانية ونحطوا المعدنوس، نكثروا المعدنوس على قد ما نقدروا. والعظام لازم هنايا عم بالكم قد انا درت 3 حبات بطاطا برك، الله يبارك جا خيرك يا ربي، ودرت فيهم 2 عظمات. شوفوا العظام لازم لاش تجيكم جارية، تقدروا تزيدوا لها la chapelure، ولا تقدروا تزيدوا لها الروز مرحي، ولا تقدروا تزيدوا لها الدقاق. هذه هي بالنسبة للحشو المعدنوسيه تاع البطاطا. هاي كيفاه قلنا بطاطا مشرشمه، حطينا بصل مقطعه صغيرة، معدنوس ثاني مقطعه صغيرة، 2 عظمات، زدنا شوية chapelure، ملح، فلفل كحل، وهانا نقليو. استعملوا شوية دهنوا يديكم شوية زيت كيما راكم تشوفوا لهنا، على الكيف، على الكيف ما شاء الله روعه. وهاي تحمرت، نحيوها نحطوها papier absorbant ولا essuie-tout، تقطر مليح. والمعدنوسيه تاع البطاطا نفس الدواء اللي درناه في تاع البطاطا نديروه في ال viande hachée، معناتها نديرو البصل، نديرو المعدنوس، نديرو عظمه، نديرو شوية chapelure، نديرو ملح، نديرو فلفل الابيض. وهاني بسطتهم، ها عجنتها وكعبرتها وبسطتها وهاني نقلي فيها. هذه هي المعدنوسيه تاع بكري، تاع بكري خلاص. شوفوا تجي ما شاء الله. من بعد كي طيب هذيك les boules هذوك تاع المعدنوسيه تاع ال viande hachée، هانا نحيوهم ونزيدو نحطوهم تاني يقطروا، ونوليو la sauce تاعنا. نتمنى انه يكون كلش واضح هكذا، كش ما كان خليو لي في التعليق. شوفوا الله يبارك المعدنوسيه تاع البطاطا، المعدنوسيه تاع ال viande hachée. انا ما عنديش بزاف viande hachée، درت شوية برك، ودرتها بزاف تاع البطاطا، درت شوية بزاف باه تكفينا. شوفوا الله يبارك ما شاء الله حكمها روحها bien بنينه. نوليو la sauce. La sauce بعد ما طاب داك الدجاج نحيناه، قطرناه مليح، حمرناه في شوية زبدة شوية زيت. و la sauce هادي يا تميكسيوها ولا ديروها في الرحايه تاع اليد كيما تحبوا، باه تتحصلوا على سر المرقه البيضاء. هاي المرقه تاعنا بيضاء ما شاء الله. تحبوا تزيدوا تقلوها، ديروا لها شوية نشا كيما ما فين نديرو. وهنايا ما تنساوش تعصروا عصره قارص، عصروا عصره قارص مليحة. كيما نقول حنا في نص حبه كي والو، خاطر القارص راهو يمد نكهة ويجي ما شاء الله. يعني انا ميكسيتها مليح وهاني زدت صفيتها قدامكم، باكش ما هكا كاين تخت ولا منها هاو يزيد يعاود يهبط في الصفايه. ها هنا هذه هي. نعاود نحط دوكا واش نديرو، قلت لكم نزيدو عصره قارص مليح، وحطوا هذوك les boules تاعكم تاع ال viande hachée حطوهم. mais هذيك المعدنوسيه تاع البطاطا ما تحطوهاش، علاه؟ خاطر تخافوا كون تحطوها تتحل. هي من الاحسن كي تسربيو صبوا عليها la sauce، هذاك هو تشرب وتجي بنينه. بصح كون تحطوها في المرقه وتهزوا عليها الغليه عم بالكم اي قادرة تتحل. هاو الدجاج تاعنا محمر الله يبارك، هاي المعدنوسيه تاع البطاطا. اي والله فكرتونا في ناس تاع بكري وديار عرب، ويعني كان داك السول وهذيك القعدة والناس يتلموا كيما هذا صح، نتلموا عليه 6 7 من الناس الله يبارك، ياكلوا ويطرح ربي البركة، ويزيد يجي الضيف ويزيد يجي الجار ويدخلوا. الدنيا بكري كان كلش حلو، خاصة هكا كي تلموا العائلة، خاصة في ال week-end ولا كيما نقول حنا، في الليل العشاء، خاطر في النهار واحد يخدم واحد عنده امورات منا، mais في العشاء يتلموا كامل، يتلموا يدوروا على داك السنين الله الله عليه تاع بكري. هذه هي شهية طيبة، شهيتكم ان شاء الله في الجنة، جربوها ما شاء الله. والله راني ناكل عم بالكم ما قدرتش نحبس. بنينة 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 ما شاء الله. هاو طبق صحي وفي نفس الوقت طبق رمضاني، وديروه في المناسبات وما يكلفش بزاف. تحبوا ديروه في خد واحد ديروه في خد واحد هكذا. ونتلاقاو ان شاء الله في حلقات قادمة، ونقول لكم شهية طيبة ونقول لكم سلام.